يعني بما أنه عنون هذا العنوان بالفرح يشرح هذا الفرح. الفرح هو بالأصل إدراك قيمة المحبوب، لأننا ذكرنا أن المحبوب إذا أكرمك بكرم تسر بهذا الكرم، ثم هذا الكرم الذي ولد عندك الفرح يولد عندك الميل لهذا المحبوب، الشكر لهذا المحبوب، لأنه أعطاك ما تريد وما تشتهي. ولكن كمان حذرنا أن رب العالمين هو الذي أعطى عباده الموعظة، والموعظة كما ذكرها في الآية الكريمة: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما صدور. الموعظة هي الطاعات والعبادات والأمر والنهي المقرون بالترغيب والترهيب كما ذكر، وهي شفاء للصدور. إذا تمسكت بها بالطاعات والعبادات يدخل الله تبارك وتعالى الفرح والبهجة إلى قلبك ونفسك. ومتى يتحسر الإنسان على أنه لم يدرك هذا الفرح؟ إذا فقده، وفقدانه إذا خرج من هذه الدنيا. تبا لدار لا يدوم نعيمها ومشيدها عما قليل يخرب. لا تأمن الزمن الخون فإنه ما زال قدما للرجال يؤدب. لا تحرصا فالحرص ليس بزائد في الرزق بل يشقي الحريص ويتعب. فالفرح تستطيع أنت أن تجلبه لنفسك. كيف تجلبه لنفسك؟ تتمسك بالطاعات والعبادات، وهذه أعظم فرحة يستطيع المؤمن أن يدخلها إلى قلبه حتى يطمئن قلبه وتسكن إليه نفسه وتعود إليه الحياة والروح التي هي رحمة من الله تبارك وتعالى. نعم. فذلك خير من كل ما يجمع الناس من أعراض الدنيا وزينتها، أي هذا هو الذي ينبغي أن يفرح به، ومن فرح به فقد فرح بأحل مفروح به، لا ما يجمع أهل الدنيا منها، فإنه ليس بموضع للفرح، لأنه عرضة للآفات ووشيك الزوال ووخيم العاقبة، وهو طيف خيال زار الصب في المنام ثم انقضى المنام وولى الطيف أعقب مزاره الهجران. يعني الدنيا، الفرح الذي يدخل إلى قلوب المؤمنين الصالحين بالطاعات والعبادات هو خير من الدنيا وما فيها. والنبي صلى الله عليه وسلم لطالما ذكرنا بالأحاديث الكريمة: ركعتا في جوف الليل خير من الدنيا وما فيها. يعني رغبنا بكثرة الطاعات والعبادات. وهذه الدنيا كما يعني ذكر قال هي طيف خيال زار الصب في المنام ثم انقضى. شفت منام وانقضى وولى. هذه الدنيا ذل زائل وزهر زابل. أنت عليك أن تتمسك بالطاعات والعبادات حتى يدخل الله عز وجل إلى قلبك الفرح ويدخل إليه البهجة والسرور. نعم. وقد جاء الفرح في القرآن على نوعين: مطلق ومقيد. فالمطلق جاء في الذم كقوله تعالى: لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين، وقوله إنه لفرح فخور. الفرح مطلقا ممدوح، ولكن إذا قيدته بطاعات الله وعبادات الله. تفرح إذا أكرمك الله تعالى بنعمة أو وفقك لطاعة أو عبادة، وتفرح إذا دفع عنك نقمة أو دفع عنك بلاء وشماتة الأعداء. يعني الفرح مطلقا لابد أن نكون يعني نجعله مقيدا في بعض الأمور، لأن الله تعالى وصف هامان وفرعون وغيرهم من أولئك الصناديد الذين عاندوا أنبياءهم ورسلهم ووصفهم: لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. طيب. والمقيد نوعان أيضا: مقيد بالدنيا ينسي صاحبه فضل الله ومنته، فهو مذموم كقوله: حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. أيوة، فإذا هم مبلسون، يعني أصابهم البأس، أصابهم الضراء، لأنهم فرحوا بما أوتوا. يعني هذه النعم أنستهم فضل الله تعالى،
هذه العطايا وهذا الكرم أنساهم ما يجب أن يقوموا به من واجب الشكر لله تبارك وتعالى. والثاني مقيد بفضل الله وبرحمته، وهو نوعان أيضا، فضل ورحمة بالسبب وفضل بالمسبب. فالأول كقوله قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. والثاني كقوله فرحين بما آتاهم الله من فضله. وهذا اللي نتكلم عليه، نحن نفرح بما آتانا الله من فضله. يعني لولا فضل الله علينا وعليكم ما جلسنا أمثال هذه المجالس. أنتم ترون الأقنية التلفزيونية، قناة المجد أو قناة السنة أو مكة المكرمة، ترون الناس يطوفون بالكعبة ليلا نهارا والزحام على أشده، حتى لا تستطيع أن تجد لقدمك موطئ قدم من كثرة. وهذا انظر إليهم وضعهم في مقياس فضل الله تعالى. ترى أن فضل الله عليهم، لولا فضل الله على هؤلاء لما أحضرهم إلى بيته. ولذلك السيدة رابعة العدوية كانت تطوف بالكعبة وتقول اللهم بحبك لي إلا غفرت لي. فسمعها أحد الأشخاص فاستوقفها، شو عم تقولي بحبك لي إلا غفرت لي؟ قالت له نعم يا بني، لو لم يحب لي أحضرني إلى بيته؟ أحبني فأحضرني. وأنت لا تدخل إلى بيتك إلا من تحب، وربنا لا يدخل إلى بيته إلا من يحب. فربنا تعالى يعني جعل كل هذا فضلا منه سبحانه وتعالى. هؤلاء الذين يطوفون بالكعبة ويصلون بالمدينة المنورة ويؤدون الطاعات والعبادات، هذا من فضل الله تعالى عليهم. فينبغي أن يدخل الفرح إلى نفوسهم. نعم. فالفرح بالله وبرسله وبالإيمان وبالسنة وبالعلم وبالقرآن من أعلى مقامات العارفين. قال الله تعالى وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وقال والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك. أيوة، سورة الرعد. يعني نرى أن الفرحة الكبرى كما بدأنا كلامنا في بداية الحديث، أن الفرحة هي بطاعة الله تبارك وتعالى وبعبادته وبذكره وبالعلم والمعرفة والإيمان بالله وبرسوله والإيمان بالسنة والعمل بما أتانا به رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. سيفسر ذلك بقوله فقال فالفرح بالعلم والإيمان والسنة دليل على تعظيمه عند صاحبه ومحبته له وإيثاره له على غيره. فإن فرح العبد بالشيء عند حصوله له على قدر محبته له ورغبته فيه. فمن ليس له رغبة في الشيء لا يفرحه حصوله له ولا يحزنه فواته. فالفرح تابع للمحبة والرغبة. أيوة، هذا هو المقصود. الفرح تابع للمحبة والرغبة. إذا أحببت الله تبارك وتعالى عبدته وداومت على أوامره وابتعدت عن نواهيه، عند ذلك ربنا عز وجل يجعل الرغبة في قلبك ويولد في قلوبنا الفرح. اللهم اجعل الفرح بطاعتك في قلوبنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين وفرحنا برضاك يوم أن نلقاك. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تقبل منا واقبلنا بسر أسرار الفاتحة.